البارح كنت في le store ديال H&M، وهذا الشيء هو اللي كيتسمى في ال marketing. الا عندك شي business وبغيتي دير بزاف ديال الفلوس، ضروري خاصك تخدم على l'amélioration continue de l'expérience d'achat ديال les clients و les consommateurs ديالك. وهاد الحاجة بالضبط هي اللي كتخلي بزاف ديال الشركات رائدة في المجال ديالها، وكيخليها في واحد le positionnement زوينة في le marché، حيت كدير هاد القضية هادي chaque jour. ونعطيكم واحد المثال بسيط ديال هاد القضية هادي. البارح كنت في le store ديال H&M، وبان لي واحد le pack مسدود ودايرين فيه واحد le trou، كيف ما تشوفوا دابا في التصويره، لتحت على يدك اليمين على قد الصبع. وهذاك le trou انا ما عرفتش ديالاش، قلت واقيلا غير باش تنفس الميكا ولا شي حاجه. mais فاش بقيت كنفكر وانا نخرج بواحد la conclusion اللي هي مهمة واللي هي بسببها علاش درت هذا الفيديو هذا، هو ان هذاك le pack دايرين فيه هذاك le trou لتحت على قد صبعك باش تقيس توب ديال هذاك le produit اللي داخل ديال داك le pack قبل ما انك تشريه. وداروا هاد القضية tout simplement حيت لقاو عندهم les pertes في les emballages، انهم كيخسروا بزاف les emballages. علاش؟ لقاو ان ال client فاش كيجي وكيلقى واحد le pack مسدود عليه وكيبغي يعرف التوب ديالو، تيضطر انه يشرقو، يحلو ويقيس التوب، في الاخر ما كيعجبوش وكيخلي هذاك l'emballage بحال هكاك وما كيشريش. وهذا هو السبب ديال هذاك le trou اللي دارت H&M اللي عطيتكم بها مثال. وهذا الشيء هو اللي كيتسمى في ال marketing sensory marketing. ما تنساش، الا عجبك الفيديو وبغيتي نبقى نبارطاجي معاك فحال هاد الحوايج هادو، j'aime، commentaire، بارطاجي معاك الفيديو.